بسم الله. السلام عليكم خوتي، صحة رمضانكم، صحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا قاع بخير خوتي. ومرحبا بجميع لي زابوني والمشتركين معنا خوتي. واش حبيت نقول لكم اليوم؟ حبيت ندير لكم موضوع حول النباتات البرية. نضربوا جولة ان شاء الله كيف ونشوفوا نباتات البرية منين راني نقطفها، والانواع تاع النباتات الشوكية يعني والهندباء اللي نقدمها انا بصفة دورية كما نقولوا ان شاء الله. ونولوا الموضوع السابق خوتي بالنسبة للحسون هذاك اللي قرديتو ان شاء الله. يعني نشكركم بزاف على يعني التفاعل تاعكم على الاسماوات، والله على الاسماوات كاع في المستوى يعني تلفت لي واش نسميه صراحة. وشنو خوتي عجبني اسم قدموا واحد مشترك معنا واسمه صامد فلوق. اسم هذا بيكو، نسميه على بركة الله ان شاء الله بيكو. ان شاء الله هذا بيكو يكون حسون في المستوى باذن الله الرحمن الرحيم. احنا كما نقولوا نسمعوه نبريباريوه نخدموا له كاركتير ان شاء الله يعني ورانا نتابعوا فيه يعني كي يطلق الشون تاعو ان شاء الله باذن الله نشارك خوتي. يعني راكم معنا ان شاء الله ومواضيع قادمه ما زالوا الايام ان شاء الله. فهمتوا خوتي؟ بارك الله فيكم جميع خوتي اللي قدموا لنا اقتراحات والناس اللي قالت لي انثى. واش نقول لكم خوتي، انا نتوما على بالي بلي راكم بعاد وما كاش كيف تقدروا تعرفوا، ولكن انا الحسون هذا راه زايد عندي وانا نعرف انايا ماشي تاع البارح ولا. الحمد لله كان عندي في العش هذايا عندي زوج ذكور وانثى وحده، ومن بعد نوريكم الانثى كيفاش تجي دايره باذن الله الرحمن الرحيم. هكا ونخليكم مع هذه الجوله رمضانيه خوتي. بسم الله. لك خوتي النباتات الشوكيه هذه هي اللي درت لكم عليها، ماشي هذه اللي بغى انتاج وفير خوتي لازم الحبوب هذه نباتات الشوكيه هذه. الله يلك ما شاء الله غنية عن تعريف خوتي. هذه لك الهندباء لك خوتي دوكا نقصفو شوية هندباء. هكذا خوتي ما تبخلوش العصافير تاعكم سيرتو في وقت الانتاج خوتي. ما شاء الله على راسها يقول لك ما كاش. هالك خوتي هالك هذه قاع عندي بقى ما شاء الله. هالك انا شاك 3 جور 2 جور نجيب لهم نجي لهنايا ولا كاين بلايص بزاف نقطف باش نقدر ندير لهم قيس 3 جور 4 جور هكذا خوتي. ولكن هذه النبتة غنية عن التعريف. هذه قدموها خوتي. هاي ما شاء الله. هاي شوف هاي متواجدة بقوة. ما تقوليش ما كاش وين تحوس تصيب هكذا خوتي. ربي يوفق الجميع ان شاء الله. لازم كما نقولوا تجتهد مع العصافير تاعك